السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد في عالم لبنى وصفات وحيل. غنقدم لكم اليوم لي كريب مالحين. المقادير: غادي نحتاج جوج بيضات، معلقة كبيرة الزبدة، معلقة صغيرة د الملحة، والدقيق غنعطيكم مقياس بالمعلقة كبيرة، ونصف لتر من الحليب. غناخدو واحد الخلاط كهربائي اللي غادي نخدمو فيه، غنطحنو فيه كلشي. تنديرو البيض والملحة والحليب في الاول، ومن بعد تندوبو داك المعلقه ديال الزبده اللي كانت عندنا، وعاد تنضيفوها باش ما تيطيبلناش البيض. وبالنسبه للمعالق ديال الدقيق غادي يهزو لنا 10 ديال المعالق، تقريبا 10 كافيين. غادي نزيدو الدقيق تدريجيا، والخلاط يكون يعني خدام تيخلط، وحنا تنضيفو الطحين مره مره. من بعد ما تيبان لنا داك الخليط ديالنا تجانس، يعني الخليط كامل ما بقاتش كيبانوا لنا حبيبات ديال الدقيق، غادي ناخذ واحد الاناء ونحطوه يرتاح واحد شويه. غادي ناخذ واحد المقله من نوع تيفال باش نوجدوا لي كريب ديالنا بهذه الطريقه هذه. تيفال ما كنقصدش بها لا مارك، ولكن تنقصد بها لا ماتيير تيفلون. هاد لا ماتيير تيفلون هي اللي كتخلي الماكله ديالنا ما تنلصقش في المقلاة. وبغيت نقول لكم ان ماشي اي مقله اللون ديالها اسود راها تيفال. من بعد غادي نشرح لكم الفرق بيناتهم في واحد لا فيديو سبيسيال هادشي. غندوزو للحشوه. انا درت فيها لي زيبينار، وغنحتاجو لا دانت ديجا كيكون عندنا مرقد بشويه الليمون ومليحه والابزار، فروماج ساندويتش والزبده الابزار ملحه وشويه د الهريسه. غادي ناخذ واحد المقله، غنديرو فيها الزبده والزيت في الاول، ونحطو لي زيبينار ديالنا باش نصوتيهم باش ما يبقاوش هكاك باش تيهبطوا. لي زيبينار المذاق ديالهم تيجي رائع، هذا انا اختيار ديالي. تقدري ديري اي حشوه بغيتي، تقدري ديري غير لا داند والشاركوتري، تقدري ديري لي كروفيت مع لاصوص بيشاميل، تيبقى الاختيار ديالك. مي لي زيبينار تيجيو رائعين رائعين بزاف بزاف، وانتم تجربوهم وغادي تشوفوا. من بعد ما تيبان لنا داك لي زيبينار هبطوا، يعني ما بقاوش طالعين نتوما كيف ما كتشوفوا في لا فيديو، تناخذوا داك لي فروماج ديال الساندويتش. هذا تيبقى اختياري، الا ما كانش عندك تقدري ديريه فروماج احمر العادي الغابي. وتناخذوا داك لو فروماج وتنبداو بحال تندقدقوه، تنقطعوه الى قطع صغيره حتى تيذوب، وهكا تنستمروا بالتحريك حتى تيذوب فوق نار مهيله. ما تكونش النار مجهده بزاف، من الاحسن تكون النار مهيله. وتنحركو حتى تنحصلوا بحال على عجين. صافي تيذوب لنا داك الفرomاج تيتجانس مع داك لي زيبينار كاملين. هانتوما كيف ما كتشوفوا لا فيديو كيولي بحال العجين. ناخذ واحد المقله واحده اخرى وتنبداو نصوطيو لا داند. انا لا داند ما تنصفيش من داك الحامض والابزار وداك الشيء، لان تيجي بطيبه الحموضه تيجي لذيذ بزاف. ودابا غادي ندوزو لاصوص بيشاميل. انا عندي واحد التحضير ديالها سبيسيال. يعني تنبدا بالزبده تندوبها، تندير معاها الملحه، تندير معاها الابزار، كلشي كنديرو في الاول، ما تنخليش حتى للتالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا تنضيف الدقيق ديك الساعه. تنزيد 2 معالق كبار ديال الطحين. في الاول درت 2 معالق ديال الزبده كبار، سمحوا لي، 2 معالق كبار ديال الطحين، ونصف لتر من الحليب. في الاول تندير الحليب شي شويش، ولكن انا تنحرك صافي تنزيد نصف لتر ديال الحليب ديالي كامل. كاين اللي كيبدا بالحليب، انا كتجيني هاد الطريقه سهله، كيخصها غير تحرك مزيان، ما كيجيوش فيها الحبيبات ابدا، تتجي كريمي لذيذه بزاف. تنستمروا في التحريك هكا ما تنوقفوش، محدنا هي فوق البوطه وحنايا تنحركوا، هي فوق النار وحنا تنحركوا حتى تنكملوها، حتى تنحصلوا على هذا الخليط متجانس ما فيش الحبيبات، وتتجي متجانسه مع بعضها. كناخذوا واحد الاناء تنديروا فيه داك لاداند اللي كنا صوتينا من قبل، تنقطعوه قطع صغيره جدا، تنزيدوا عليه لي زيبينار، وتنزيدوا عليه شويش ديال لاصوص بيشاميل. الكميه ديال لاصوص بيشاميل تتبقى اختياريه ليك نتي، واش ديري بزاف اولا ديري شويه. وغندوزو للطريقه ديال توجد لي كريب. تنحطوا الكريب، تنعمروا الحشوه في الوسط، يعني تناخذوا داك الحشوه تنديروها في الوسط. انا تنزيد معها شويه ديال الفرomاج حمر غابي، عاود حتى هو اختياري، الا ما كانش كيعجبكم فرomاج بزاف ما ديروش، لان لي زيبينار ديجا درنا فيهم فرomاج. وتنبقاو نلصقوا بلا صوص بيشاميل، نيت تنكونوا خلينا شويش وبها تنبقاو نلصقوا داك الاطراف، تنحصلوا على هذا الشكل هكا المربع، وتنستمروا حتى تنكملوا كامله. وتنبداو نديروها في البيض، نطرب مع شويه الحليب ولا شابلور بحال هكذا، نقليوهم عادي في المقله.
اللي ما تيبغيش المقله يقدر يديرهم في الفران، غير هما راه تيجيو ناشفين شي شويش في الفران، ولكن راه في المقله ما تيهزوش الزيت بزاف، لان حنا ما تنتعطلوش، راه ميم با واحد اون مينوت يعني دقيقه راه تيكونوا واجدين، لانه كلشي طايب، غير البيض ولا شابلوغ تيتحمر وصافي. وهكذا تيكونوا وجدوا. كناخذ واحد المنديل الورقي تنحطوهم عليهم، تنحلوهم تنلقاو داك الفرomاج دايب، تيجيو لذاذ بزاف. وهذا هو الشكل النهائي اللي تنحصلوا عليه. تيجيو صراحه بحال نقولوا مقرملين، ما تيجيوش، كاين اللي ما تيعجبوش المذاق ديال الكريب تيجي بلو بالو بحال اللي راهم مازالين ما طايبينش. هكذا تيجيو لذاذ بزاف، تيعجبوا الصغير والكبير صراحه، اللي تيذوقهم تيعجبوه. غادي تبدلوا الشكل شي شويش، وبالصحه والراحه، وشكرا لكم على المشاهده. عجبكم لا فيديو ما تبخلوش عليا بجيم وكومنتير، اشتركوا في القناه الا كنتي اول مره تزوروها، فعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد.